صباح الخير، صباح الخير عليكم الحبيبات ديالي الغاليات على قلبي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى يا ربي لاقيكم هذا الفيديو تاع اليوم في احسن الاحوال واحسن الظروف. كما كتشوفوا الحبيبات ديالي، نهار جديد، فيديو جديد. هنا بديت مع الروتين ديالي من يعني دخلت ديريكت في الروتين. هنايا كنوجد الفطور البنات. انا غادي ندير الحوت في الفران. هنا شرمت الحوت بالتشرميله العاديه وفرشت ليها واحد شويه ديال البصيله. الدراري عزيز عليهم البصيله في الفران بحال هكا. وهنايا غادي نصايب هاد المطيشه هادي والفلفله وندير لها الخضيره ديالها ونديرها في الفران طيب. المهم راكم معايا، اكيد اي حاجه درتها غادي نشاركها معكم ان شاء الله. هنا البنات استفت مطيشه وغادي ندير الفلفله. وصافي البنات استفت الفلفل على هذا الشكل هذا. هنا البنات ضفت الحامض وغادي نضيف الفلفله حاره. وغادي نضيف واحد شويه ديال الزيتون. وصافي غادي نضيف واحد شويه ديال هذا ديال الزعتر. غنضيف واحد شويه ديال الزعتر كيجي فيه البنات زوين، كيتواتى مع الحوت. وغادي نضيف واحد شويه من الفوق ديال الكمون وشويه ديال الابزار. وغادي نضيف واحد شويه ديال زيت الزيتون، زيت العود. وغادي نضيف شويه ديال زيت الحليب. وصافي البنات دابا غادي نشعل عليه الفران البنات وغادي نخليه يطيب على خاطرو وننتقل لحوايج اخرين. غادي ندير البنات الكريب بالبنان، وغندير البطبوط معمر بواحد الحشوه اللي كتجي زوينه البطبوط طايب دوك الميني بطبوط. وشتهينا واحد الكيكه، تشهينا واحد الكيكه ديال الشوكولات. الا شدت ليا الوقت غادي نديرها. وصافي البنات، المهم انا غادي ندير هذا في الفران طيب نحيدها عليها من الطريق. هنا البنات درت هذا الدقيق، درت الفورس والحرش، الفورس والكومبلي. نتوما البنات الدقيق الكامل، الدقيق ديال القمح الكامل هو باش غادي نعجن هاد البطيبيطات الميني بطبوط. غادي ناخذ واحد شويه باش نكرس، وغادي نضيف واحد شويه ديال الملحه، واحد شويه ديال الخميره. هنا البنات ضفت الماء باش تنفع علينا شويه الخميره، نخليو واحد شويه عاد بدا غنعجن. هنا البنات عجنت وغادي نغطيه وغادي نخليه حتى يخمر ان شاء الله. هنا البنات منين ساليت العجينه كما شفتوني غطيتها. هنا قطعت الوليدات توحشوا الفريت، قطعت الفريت درت ليه واحد شويه ديال الخل باش كتجينا الفريت ديالنا مقرمشه. وغادي نخليه حتى نقليه ان شاء الله.
هنا البنات من بعد ما تلقات لي العجينه سرحتها كنت حابه نوري الفيضه. تحيه خاصه القليل الديكور ديالنا ثاني دنان بطبيعه الحال اللي تقينا الناس المباشره معاه وكيستمع لينا الان كنقول له عواشر مبروكات كل عام وانت بخير وتحيه خالصه ليك ثاني ان شاء الله نتلاقاو في القريب العاجل الشغل معك فاهلا وسهلا. صافي غادي نديرهم في واحد البلاطو اللي فرشته بالزيت نخليهم يخمروا واحد شويه. هنا الحبيبات ديالي طيبت نقص الراديو، ضروري ما كنتصنت الراديو البنات. كيكونوا فيه برامج زوينين ومن هاك خدامين ومن هاك كنستافدوا. قال لك حديث ومغزل. المهم البنات هنا درت البطيبيطات كما كتشوفوا راه طيبتهم البنات. نتوما درت غير واحد الكاس اللي هو قليل. هنا شات ليا البطبوط وكرستو وخليته يخمر على خاطرو. غادي نطيبو شاتو ليا تقريبا 3 د البطبوطات، ما بغيتش نقطعهم، غادي نطيبهم بطبوط عادي وصافي. هنا الحبيبات ديالي بغيت ندير معكم الكيكه ديال الشوكولاط. غادي ندير المقادير. هنا عندي البنات 3 د البيضات غادي نضربهم. انا غادي نخدم وفي نفس الوقت نعطي المقادير. المهم كيكه عاديه ديال الشوكولاط المعتمده عليها. انا غادي نضيف واحد الكاس ديال العنبه ديال السنيده كاع هاد المعالق كنحطوهم عاوتاني ملي كنغسلو كنبقاو شحال من معلقه. وكنحرك وكندير كاس ديال الزيت الا ربع، يعني كاس ما عامرش. هنا البنات كنصنت لواحد الموضوع في الراديو على حساب الوليدات اللي والديهم اكتشفوا بان عندهم يعني كلو كيديروا تصرفات خايبه، يعني ما كانوش والديهم عارفين بانهم كيديروا دوك التصرفات. حتى فهاد الحجر الصحي عاد اكتشفوه بزاف اكتشفوا بان كاين بعض السلوك في وليداتهم خايبين. يعني ملي جالسين في الدار وبقات ديك يعني ما كيمشوش للمدرسه ما كيخرجوا ما حتى حاجه، اكتشفوا الوالدين ديالهم بان كاين شي سلوك خايبين في وليداتهم، يعني تفاجئوا. هذا هو الموضوع تاع اليوم، يعني زوين بزاف كنستافدوا منه. انا غادي ندير كاس ديال الحليب. البنات غادي نضيف الفاني. وغادي نضيف واحد الساشيه ديال الكاكاو. غادي نغربلها.
جوج كيسان ديال الدقيق بطبيعه الحال مغربلين. وغادي نحرك الكاس الاول وغادي ندير البنات الكاس الثاني. وغادي ندير جوج خمارات حتى هما غادي يتغربلوا. وغادي نخلط كلشي. هنا خديت المول دهنته بالزبده ديال الدقيق. غادي نفرغ هذا الخليط وهنا البنات خديت واحد شويه ديال الكركاع غادي نديرو من الفوق، الكركاع مهرمش. وصافي وغادي نديرها في الفرن على درجه الحراره 180. غادي طيب لينا من التحت ومن بعد نطلعوها الفوق. هنا الحبيبات ديالي غادي نصايب العماره ديال البطبوطات. هنا درت واحد جوج بطاطات مسلوقات و درت لهم يعني بشقتهم مزيان مزيان هكا فعكسهم مزيان مزيان. وهنا غادي نضيف لهم واحد مايز، واحد العلبه ديال الذره، وهنا غادي نضيف واحد العلبه ديال الثوم. غادي نضيف البنات واحد شويه ديال الزيتون مقطع. هنا البنات عندي طريف ديال الموزاريل حتى هي غادي فرماج موزاريلا. تقدروا ديروا اي فرماج غير هاد الحشوه البنات كما كتشوفوا ما فيها لا مطيشه، ما فيها هذا ما فيهاش الخس بصله، يعني مغايره شويه. هنا الحبيبات ديالي خديت واحد جوج مخلل كورنيشون غادي نقطعو على طول وغادي نقطعو على ربعه، ومن بعد غادي نقطعو هاد القطع هادو اللي صغارين. تقريبا غادي ندير جوج كورنيشويات. الحوت ديالنا البنات راه طاب، خرجته من الفران ودرت الكيكه راه كما كتشوفوني راه كطيب. وصافي البطبوط ديالي راه طاب، الاخر حتى هو راه طاب. وصافي هنا البنات غادي نضيف واحد شويه ديال المايونيز وغادي نخلط كلشي. وغادي نضيف واحد شويه ديال الابزار. بالنسبه للملح البنات انا الزيتون مالح، الثوم مالح، البطاطا ديجا طيبه فيها الملحه، يعني ما غاديش باقي نزيد الملحه نهائيا. كورنيشو حتى هو راه فيه الملحه. وغادي نخلط مزيان الخليط هذا.
تقدروا ديروا اضافات اخرى، ديروا معدنوس، ديروا فرواج لافاش كيري. كما تشوفوا انا خلطت الخليط وغادي ناخذ البطبيطات ديالي. هنا البنات حليت البطبوطات ديالي والحشوه ديالنا ها هي، وغادي ندير هاد الصلصه هذه اللي كتجي زوينه بحال هكا، بحال هاد البطبوطات في الطاكوس في اي حاجه. غادي انا نخويها هنايا باش تسهل عليا المأموريه. شوفوا البنات راه فيها القزبور وفيها شحال من حاجه وغزاله البنات. هنا غادي ناخذ واحد المعلقه اللي صغيره وغادي نبدا ندهن في البطبوطات ديالي من الداخل، وغادي نبدا نعمر. غادي ناخذ واحد المعلقه اخرى. المهم انا غنوجد كلشي حدايا، وغادي ناخذ واحد الطيسين اللي غادي نستف فيه هاد البطبوطات. وصافي البنات دابا غادي نبدا ندهن كما كتشوفوا. غادي نبدا ندهن بهاد الصلصه هذه من الداخل وغادي نبدا نعمر. كما كتشوفوا البنات تقدري تزوقيهم بالكيتشوب من الفوق، ولكن ماشي دابا، حتى كنقدموهم. هاد الصلصه كتعمر. كتجي هاد الحشوه هادي معلكه البنات. تقدري الا ما بغيتيش البطاطا تقدري ما ديريهاش. هنا البنات غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل هاد البطبوطات كامل باش ما يجي الفيديو طويل. وصافي هنا الحبيبات ديالي الطبيطات ديالنا هما واجدين كما كتشوفوا. انا دابا غادي نغطيهم وغادي نخليهم حتى نوجد الطبله، تنسالي كلشي ونوجد الطبله. هنا الحبيبات ديالي خرجت الكيكه ديالنا من الفران كما كتشوفوا، كتجي على هذا الشكل هذا. هنا خديت واحد الكاس ديال الحليب وغادي نضيف ليه، عرفتاش الكاميرا، وغادي نضيف ليه واحد المعلقه ديال الشوكولا اللي كنديروا مع الحليب نيت، جوج معالق تقريبا. وغادي نحرك الشوكولا الحلو، كنحرك مزيان. وهي باقا سخونه غادي نسقي بها هاد سميتو هاد الكيك هذا، وغادي نتقبها واحد شويه بحال هكا. نسيت البنات نتقدها. وصافي غادي نخليها تشرب هاد سميتو هاد الخليط هذا، ومن بعد غادي ندوب الشوكولات. هنا الحبيبات ديالي خديت واحد شويه ديال الشوكولات كما كتشوفوا، تقريبا 2 دراهم ديال الشوكولات. غادي هنا البنات دوبت الشوكولات وغادي ناخذ نضيف ليه واحد دانيت ديال الشوكولا. وغادي نخلط خلطه مزيانه البنات. وصافي غادي نفرغو فوق الحلوه ديالي.
وغادي ناخذ الكركاع اللي بحال هكا صاين نزوق به. صافي البنات، وغادي نحاول نقطعها من وسط المول ونخليها. وصافي البنات، دابا غادي نديرها في الثلاجه حتى كتشد راسها، ومن بعد غادي نهزها الطروفه هادو ونديروها في الطبسيل. انا ما حيدتش من المول ديال البنات لان ديك السقيه درتها على حساب باش تشد ليا مزيان. المهم الحبيبات ديالي، دابا غادي نديرها في الثلاجه حتى الوقت الفطور ان شاء الله. هنا الحبيبات ديالي، من بعد ما رديت الكيكه الثلاجه درتها في الثلاجه، هنا بغيت نشارك معكم واحد الكريب اللي كيجي زوين البنات. هنا غادي ندير 2 بيضات. البنات الوليدات بغاو الكريب بالشوكولا والبنان، هذا راه غير جالسين كيتشهوا عليا انا. شي بغا نحط في الفران، شي كل واحده شنو باغي. وهنايا غادي نضيف نص لتر ديال الحليب. المهم انا ضفت نص لتر د الحليب، وغادي نضيف واحد شويه ديال الملحه. نقاد الكاميرا البنات، غنضيف واحد شويه ديال الملحه، غير شويتو لان الكريب ما مالحش، ولكن غير باش ما يجيناش باسل شويه. هنا غندير واحد المعلقه ديال سنيده، معلقه فقط. وغادي ندير واحد فانيا، هانتوما درت واحد الفاني. وغادي ندير واحد المعلقه ديال الزبده، معلقه فقط ديال الزبده. معلقه ديال الزبده. صافي فقط. انا عندي واحد شويه ديال الزبده شاط ليا في نضيفها حتى هي ما تطيحش باش يتصل هادشي كله. وهنا غادي نضرب هذا الخليط ديالنا. هنا من بعد ما ضربنا الخليط غادي نضيف 2 كيسان ديال الدقيق، ميكونوش عامرين حتى الفم البنات. نتوما ميكونوش عامرين. غادي نضرب الخليط الدقيق. وغادي ندير الكاس الثاني. هنا البنات من بعد ما خلطنا الخليط كله غادي نفرغو في هذا الاناء هذا. وغادي نخليه يرتاح واحد 2 دقائق تقريبا ولا 3، وغادي ندير المقله ديالي تسخن. كما كتشوفوا البنات الكريب ديالنا ها هو. انا بديت كنطيب، درت الثانيه هي بديت كطيب. الخليط ديالنا ها هو. هنا اي وحده طيبتو كتغطيوها
باش ما كينشفش معكم. هنا البنات من بعد ما ساليت الكريب ديالي كما كتشوفوا ها هو. ودابا غادي نعمرو بالنوتيلا والبنان فقط، هو باش غادي نعمرو. شوف البنات كيجي خفيف، كيجي خفيف. غادي نعمرو بالنوتيلا. الأكلة المفضلة عند الوليدات. وصافي غادي ندير الطريفات ديال البنان. وفقط. وصافي الحبيبات ديالي غادي نبقى مستمره على هاد الطريقه هادي حتى نكمل هاد الكريب اللي عندي. كما كتشوفوا الحبيبات ديالي انا بديت كنغسل في الماعن هما كنعرمهم وكنزيف وكنحط باش يتحيدوا عليا. هاد الشيء اللي كثير فات رمضان غير هاد المعينات. والمهم البنات انا نكمل هاد المعينات ونوجد الطبله. هنا البنات هذه هي الطبيله ديالي تاع اليوم كما كتشوفوا صوبتها على حقها وطريقها. هنا الحوت ديالنا كي كيجي البنات كيجي مجمر. هانتوما انا خليته تتجمر ما بغيتش فيه المرقه. والكريب ديالنا ها هو اللي عمرت بنوتيلا. الكيكه ديالي شاركت معكم ها هي البنات ها هي. وهنايا البطبوط وشليضه العالميه اللي ديما كتكون حاضره في الطبله، الفلفله ومطيشه والبصيله والحار. وصافي ودرت واحد شويه ديال الفريت والشباكيه وسلو واحد شويه توت، يعني واحد زلافه الحريره الواحد غير باش نسرحوا مصيرناتنا. وهنايا العصير ديال الفريز والليمون والبراد ديال اتاي والخبز. حنا جبنا خبز المحرج والبطبوطات اللي عجنت اللي شاطوا ليا من ديك العجينه ديال هذا والبريوات ها هما حتى هما. وصافي الحبيبات ديالي وهذا هو الفطور ديالي تاع اليوم. وكنقول لكم صحه فطوركم. من مورا الفطور نتلاقاو ان شاء الله. هنا الحبيبات ديالي من بعد ما غسلت ديك فطرنا والحمد لله الله يدومها نعمه علينا. وغسلت ديك الكركوبه ديال ما عرفت البنات طابوني يدي لا فضل رمضان، ولكن الله يغفر فيها الذنوب الحمد لله. المهم كما شفتوا انا جمعت المعينات وطرفت كل شيء الكوزينه كما كتشوفوا. هنا البنات عندي الكوكوت اللي ديجا وريت لكم البارح ديال العسل. طيبت العسل هاد العشيه هادي وخليته باقي كيبرد كما كتشوفوا هانتوما. راه صدق الحمد لله راه خليته كيبرد عاد باش غادي نديرو في القريعه ديالو. هنا البنات مسحت البوطه كما كتشوفوا ها هي. وهذا والبراد ديال اتاي شرط ليا البنات الاتاي كما كتشوفوا خليته هنايا حتى نسخنوا ان شاء الله. واللي بغى ياكل هنا حيد داك الزيت داك الخاميره تحت الكنطوار عمرت ليا بالشكلاط وداك الشيء والماكله وهذا وحيدتها قلت زعما الليل نصبنطها ونشرطها باش الصباح نديرها ان شاء الله. انا البنات عندي الباب هنايا انا حاطه فيه غير الطواجن. عندي فيه الباب ديال بحال هذا الشكل نيت هذا بحال هكا وكيعذبني غير كيمسو الماء وما كيبغيش باقي يتسد. غير هذا كيبغي يدير ما كيبغيش باقي يتسد. تاعيت وانا نحيدو بخطره ودرت خويمه بحال هكا وصافي حتى نشوفوا نديروا ليه شي حل ان شاء الله. المهم البنات كما كتشوفوا انا صايبت الفلون الدراري كما العاده ما كيبغوش ليا البنات ديك التحليه الكبيره كيبغوا لي هاد لي فلون عزيز عليهم هاد لي فلون
صايبت لهم الشوكولا او فاني. هي باقا سخونه البنات، انا غادي نديرو في الثلاجه دابا يبرد. وهنا واحد الكاسرونه اللي صايبت فيها الفلون، ودابا غادي نغسلها حتى هي نحيدها عليا من الطريق وصافي باش تبقى ليا الكوزينه نقيه. بالنسبه للسحور البنات كما سبق لي قلت لكم ما كنوضوش بزاف للسحور، حيتنا كنوضو نتوضاو نصليو ونشربوا كاس الماء فقط. المهم كتبقى هذا يعني اللي بغى شي حاجه كينوض ياكلها قبل ما يبدل الفجر وصافي. المهم هاد لي فلون هما باش كياكلوهم الدراري عاد كينعسوا يعني قبل السحور، مع ديك الوحده هكاك 12 كياكلوهم وكيمشيو ينعسوا. وهذا ما كان الحبيبات ديالي، وهذا الشيء اللي عطا الله تاع اليوم، وكنتمنى الفيديو تاع اليوم يعجبكم وين الاعجاب ديالكم. وما تنساوش تدعموني بلايك والكومونتير. والبنات اللي كيقولوا لي بزاف في لي كومونتير غبرتي، انا البنات راه ما غبرتش عليكم، انا راه كنلوح الفيديوهات غير يمكن ما كيوصلكمش الفيديوهات ديالي، وكنطلب منكم تعاودوا تابوناو وديروا طول الجرس باش يوصلكم كلشي الفيديوهات ديالي. وهذا ما كان الحبيبات ديالي. وهنا كنقول لكم هنا البنات بالنسبه لهنايا، هنا راه حيدت هذاك الطرف منا مع داز عليه الموس شحال من خطره وبقى داير وانا نحيدو. ولكن مع هذا الحجر الصحي كاع الناس مسدودين في السوق، الاغلبيه فيهم هذاك اللي كنتقدا عنده هذا البابيون هذا ما كاينش مسدود، وقلت يحل ان شاء الله وغادي ناخذ بحال هذا الشكل هذا ونديرو هنا. هانتوما البنات راه لا السقره ما كيتحيدش نهائيا. هانتوما غير انا هاد البلاصه تضربت بالموس وكشفات بكثره المسيح ديال الجافيل، شفتوها كتمسح بزاف. داكشي علاش حيدت هاد لافاسون هذا تنزيدو تنشري ونزديه ان شاء الله. وهذا ما كان الحبيبات ديالي. وهنا كنقول لكم بسلامة عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، وتصبحوا على خير وما سخيتش بكم. يلا الحبيبات ديالي، باي باي.